قال الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب قال الإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في رسالته الأصول الثلاثة: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. نعم. عبد المجيد تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في رسالته الأصول الثلاثة: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن. هذه المسائل بالكسر. نعم. أحسنت. نعم تفضل. قال الإمام المجدد بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الأصول الثلاثة: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث. الأولى أن الله والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم
أولئك كتب في قلوبهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم يدخلهم جنات تجري من تحتها خالدين فيها أولئك حسبهم رضي الله عنهم. رضي عنهم ورضوا عنه أولئك حسبهم الله أولئك حسب الله هم المفلحون. نعم، من يحفظ؟ تفضل. حمل. نعم. لا ملك لا تجد ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم. تجري. نعم نعم. خالدين فيها. نعم. نكتفي بهذا. أحسنتم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في هذه الرسالة، رسالة الأصول الثلاثة: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ثانيا أن الله لا يرضى أن يشرك به، أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من حاد الله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ذكر المؤلف رحمه الله تعالى أنه يجب علينا تعلم مسائل ثلاث، فقال: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن، وهي مسائل عظيمة جليلة، وبدأها كما سبق معنا بالدعاء للمتعلم، وهذا من شفقته رحمه الله
وهكذا العلماء رحمهم الله مشفقون على الناس، خاصة الذي يريد الحق ويتعلم العلم، فإنه حقيق بهذا الدعاء، فدعا له: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث. وهذا كما سبق معنا في الدرس الماضي يدل على أن هذا الأمر واجب وجوبا عينيا، لأنه لا يستقيم الإيمان والدين إلا به. هذه المسائل ليس تعلمها من باب فرض الكفاية، فإن العلم علمان كما سبق معنا: علم واجب عيني وهو ما يقوم به الدين المرء وعبادته، فهذه لا بد أن يتعلمها ويعني يكون عالما بها عارفا بها متعلما لها. أما المسائل الفرعية فإن تعلمها فرض كفاية، إذا قام به البعض فإنه يسقط الإثم عن الباقين، مع أن العلم كله خير، ومن وفقه الله للعلم فإن وفقه إلى خير عظيم. فكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فإذا سلك الله بك طريق العلم والفقه في الدين فإن الله عز وجل قد أراد بك خيرا، فاحمد الله عز وجل واسلك هذا الطريق واستمر عليه، واسأل الله عز وجل أن الإخلاص فيه، فإنه طريق عظيم. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، فهذا طريق الجنة، فالإنسان يحرص على العلم. لكن العلم الواجب هذا ليس للإنسان خيار فيه، فكل الناس يجب أن يتعلموا هذا العلم الواجب. وهذه المسائل التي نحن فيها في هذا الدرس والدرس الماضي وهذه الأصول الثلاثة كلها من العلم الواجب الذي يجب على الناس كلهم أن يتعلموها ويعلموها ويفهموها ويفقهوها، فهي واجبة. ولذلك كما سبق معنا في الدرس الماضي أنه كانوا أئمة الدعوة رحمهم الله كانوا يحرصون على تعليمها عامة الناس، حتى إن أئمة المساجد يحفظون هذه الأصول جماعة المسجد ويأمرونهم بتعلمها، لأنها واجبة على الأعيان، وهي مسائل ليست طويلة ومتفرعة، بل هي أصول الدين. فهذه الآن المسائل الثلاثة التي ذكرها رحمه الله مسائل عظيمة. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا صلى الله عليه وسلم، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. فالله عز وجل خلق الخلق لعبادته، كما قال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. تعالى الله أن يخلق الخلق عبثا، بل خلقهم لحكمة عظيمة وهي عبادته. فالله هو الخالق، وهذا أمر معلوم للناس كلهم، وهو أمر فطري يعلمون كلهم أن الله عز وجل هو خالقهم. وقد ذكر الله عز وجل آيات كثيرة في شأن الخلق، وأن الله هو الخالق سبحانه، بمثل قول الله عز وجل: الله خالق كل شيء. وقال جل وعلا: يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. وقال جل وعلا: واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
قال جل وعلا: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وقال جل وعلا: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. وقال جل وعلا: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. وقال جل وعلا: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. وقال جل وعلا: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. والآيات في هذا كثيرة في شأن الخلق، وأن الله هو الخالق سبحانه، وهذا أمر مفطور عليه الإنسان، يعلم أن له خالق، فلم يأتي هكذا صدفة، بل العقل يدل عليه والفطرة تدل عليه. فالخلق لا بد له من خالق، والله عز وجل قال: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. فلا كل خلق لا بد له من خالق وموجد، فهذا أمر فطري عقلي تدل عليه الفطرة والعقل، والآيات الكثيرة التي جاءت في شأن أن الله هو الخالق سبحانه في مثل ما ذكرت من آيات. وكذلك أن الله عز وجل هو الرازق سبحانه، فإن الله خلقنا ورزقنا. وكثيرا ما يقرن الله عز وجل الرزق بالخلق. فقال جل وعلا: يا أيها الناس هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ فالله هو الخالق وهو الرازق سبحانه. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض. وقال جل وعلا: أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. وقال جل وعلا: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. وقال جل وعلا: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار. وقال جل وعلا: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين سبحانه. وقال جل وعلا: إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق. وقال جل وعلا: وفي السماء رزقكم وما توعدون. وقال جل وعلا: ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماء ما لا يملك لهم رزقا في السماوات والأرض من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. ويقول جل وعلا: له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. ويقول جل وعلا: الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. فهذه آيات وغيرها كثير في شأن الرزق، وأن الله هو الرزاق سبحانه، والذي يرزق يخلق ويرزق. بل إن الله عز وجل كما ثبت في الصحيح الحديث الصحيح عندما يخلق الإنسان في بطن أمه يبعث الله الملك لينفخ فيه الروح ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فيكتب رزقه وهو في بطن أمه، فلا تموت نفس حتى تستكمل أجلها ورزقها. الرزق مكتوب سبحان الله.
وكذلك أمر الإنسان أن يسعى لجلب الرزق، لكن الله عز وجل قد كتب هذا الرزق له في كتاب محدد، فالله هو الذي يرزق، وكل الحيوانات والدواب كلها رزقها على الله عز وجل كما مر معنا: وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها سبحانه، وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. فهذا الرزق هو من عند الله عز وجل، فكما قال الشيخ: إن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، يعني لم يتركنا سدى. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فالله عز وجل خلق الخلق لعبادته، ومن رحمته وكرمه وإحسانه وفضله جل وعلا على الخلق وعلى العباد أن أرسل إليهم الرسل وأنزل عليهم الكتب. وفي الحديث الصحيح: ليس أحد أحب إليه العذر من الله جل وعلا، من أجل ذلك أنزل الكتب وأرسل الرسل. يعني ليس أحد أحب إليه العذر، يعني الله عز وجل يعذر لعباده فيرسل إليهم الرسل لتقوم عليهم الحجة، فلم يتركهم هكذا بلا رسل وبلا علم منه سبحانه، فهو الذي يهديهم ويدلهم، ويهديهم بمن؟ بإرسال الرسل وإنزال الكتب. وهذا الكتاب العزيز بين أيدينا هو من عند ربنا جل وعلا، جاء به رسولنا صلى الله عليه وسلم. والأمم السالفة السابقة أيضا أرسل الله إليهم الرسل وأنزل عليهم الكتب، كما قال الشيخ ونستدل رحمه الله بقوله: والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا، الذي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. يعني كما أرسل الرسل السابقين ومنهم موسى عليه السلام أرسله الله إلى فرعون، كذلك أرسل إلينا رسولا سبحانه. فهذه مسألة عظيمة، وهي مسألة أن الله خلق الخلق ورزقهم وأمرهم بعبادته وطاعته، وذلك من خلال إرسال الرسل إليهم وإنزال الكتب. الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله. أو الثانية، عفوا الثانية إيش؟ لا احنا نعم لا، قبل ذلك أن الله عز وجل أرسل إلينا رسولا إيش؟ فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا. هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم أمرنا الله بطاعته، فما أرسل الله من رسول إلا إيش؟ ليطاع، كما أخبر الله عز وجل: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. فأمرنا الله عز وجل بطاعة هذا الرسول. والآيات في هذا كثيرة: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال جل وعلا: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
وقال جل وعلا: من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. وقال جل وعلا: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. وقال جل وعلا: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال جل وعلا: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال جل وعلا: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فهذه الآيات وغيرها في شأن طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. فكل ما جاء به الرسول يجب أن نطيعه وأن نلتزم أمره. الرسول صلى الله عليه وسلم أرسله الله بهذه الرسالة العظيمة وأمر الناس بطاعته كما في هذه الآيات وغيرها من الآيات الكثيرة. ومن لم يطع الرسول ولم يعمل بما جاء به الرسول أو من أنكر ما جاء به الرسول كأولئك الضالين الذين لا يأخذون بالسنة ولا يؤمنون بالسنة فإنهم يضلون ويكفرون بالله عز وجل. فهذه الآيات في شأن طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. في من الناس من الجهلة الضالين الذين يقولون لا نأخذ إلا بالقرآن، هؤلاء ما حكمهم؟ حكمهم كفرة، لأن هذه الآيات كلها تأمرنا بطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. فلما لم يأخذوا بما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يؤمنوا به بالسنة، ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه، فإنهم في هذه الحالة يكفرون بالله عز وجل. وهذه الصلاة الفريضة العظيمة التي هي الركن الثاني من أركان الإسلام، هل نجد في القرآن مثلا عدد ركعاتها؟ لا نجده، بل هو أين نجده؟ في السنة. فهذه السنة يعني تبين القرآن، والله عز وجل أمرنا بطاعة الرسول، فكل ما جاء به الرسول جاء به من عند الله. قد قال الله عز وجل: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فهذه مسألة مهمة وعظيمة، كما قال الشيخ هنا: بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ من يأبى أن يدخل الجنة؟ في أحد يأبى يدخل الجنة؟ يعني هي الجنة عظيمة وكل يحب أن يدخلها، لكن في ناس يأبون، فبين الذين يأبون من هم. قال: من أطاعني دخل الجنة، يعني استجاب لأمر الله وأمر رسوله وأطاع الله وأطاع رسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه ماله إلى الجنة. ومن عصاني فقد أبى، يعني أبى أن يدخل الجنة. الجنة طريقها طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. ومن عصاني فقد أبى، حديث صحيح في البخاري وغيره. ثم قال إيش الثانية؟ أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. هذه المسألة الثانية العظيمة كبيرة، أن الله عز وجل بين عظم الشرك، وأن الله لا يقبل من أحد أن يشرك مع الله غيره، وأن الله عز وجل قد حرم الجنة على إيش؟
من أشرك، وأن الله لا يغفر الشرك ويغفر ما دونه من الذنوب، في آيات كثيرة. وبين الله عز وجل أن الشرك هو أعظم الظلم وأعلاه، كما قال الله عز وجل على لسان لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وقال جل وعلا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وقال جل وعلا: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. وقال جل وعلا: ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال جل وعلا: ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال جل وعلا: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. يعني الشرك يمنع دخول الجنة، بل حرمها الله على المشركين. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال جل وعلا في شأن العمل الصالح المقبول عنده: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. هذا في أن العمل لا يقبل إلا إذا كان خالصا لله، لا يشرك مع الله فيه أحد. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: وقد قال الله عز وجل في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. وقال جل وعلا في شأن الوالدين لما بين عظم حقهما، بين أنهما لو طلب من الولد الشرك فإنه لا يقبل ولا يجوز أن يقبل: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. يصاحبهما في الدنيا معروفا، لكن لا يقبل منهما دعوتهما إلى الشرك، بل يرد ذلك عليهما. وقال جل وعلا في شأن الشرك وأن الله لا يغفره لمن مات مشركا. الذي يموت مشرك لا يغفر الله له، كما أخبر جل وعلا في آيات: إن الله لا يغفر أن يشرك به. لا يغفر أن يشرك به، إذن الشرك عظيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال جل وعلا لنبيه آمرا له: قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. فهذا هو أمر الله لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به. فهذه مسألة عظيمة يجب أن يفهمها العبد، أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، حتى ولو كانوا الملائكة والرسل، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، كلهم لا يقبل الله أن يشرك بهم، وكلهم لا يرضون أن يشرك بهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له رجل: ما شاء الله وشئت، قال: أجعلتني لله ندا؟ ينكر عليه: أجعلتني لله ندا؟ قل ما شاء الله ثم شئت. فمنزلة الرسول صلى الله عليه وسلم ليست مساوية لمنزلة الله جل وعلا. ذلك من بعض الناس تجدهم حتى يعني في بعض المتصوفة وغيرهم يضعون الله محمد، ولا لا؟ هذا خطأ. أو يا الله، هذا أشد. لكن الله محمد يضعون لوحتان، هذه كلها ضلال. هذا خطأ. وينبغي أن يعرف العبد مقام الرسول صلى الله عليه وسلم، مقام الملائكة،
وأن الله عز وجل لا يشرك معه أحد في عبادته، لا نبي، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. الثالثة، والدليل قوله تعالى، قال الشيخ: والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. يعني هذه الآية في بيان أن المساجد يعني المقصود بها السجود والعبادة لله. ومن المساجد هذه التي تبنى لإقامة فرائض الله عز وجل، وهي محل السجود والعبادة والتعبد. فالمقصود بالمساجد هنا الأمرين، مقصود بالمساجد الأمران: السجود والعبادة، يعني السجود لا يكون إلا لله، كذلك المساجد هذه هي لله، بيوت الله، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. ثم قال رحمه الله: الثالثة أن من أطاع الرسول صلى الله عليه وسلم ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يودون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. فهذه المسألة العظيمة الجليلة هي الولاء والبراء، وهي من العقيدة في مكان عظيم، وقد تكاثرت فيها الأدلة في شأن الولاء والبراء. فالمؤمن لا بد أن يوالي إخوانه المؤمنين ويعادي الكافرين. والأدلة في هذا الباب، باب الولاء والبراء، كثيرة في القرآن. من هذه الآية التي استدل بها الشيخ رحمه الله: لا تجد قوما يودون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. يعني لو كانوا أقرب الأقربين، الأب قريب والابن قريب والأخ قريب والعشيرة، كل هؤلاء لا تجد قوما يؤمنون بالله يستجيبون لأمر الله ثم يوادون الكافرين المحادين لله ورسوله ولو كانوا أقرب الأقربين منهم. وقد ضرب الصحابة الكرام رضي الله عنهم أمثلة عظيمة فيها تحقيق الولاء والبراء. فكانوا رضي الله عنهم أقرب الأقربين منهم يبغضونهم ولا يوادونهم، ولا يمنع الإحسان إليهم، لكنهم لا يجدون في قلوبهم مودة لهم لأنهم كفرة. وهذه لا يقيل أن نزلت في أبي عبيدة أمين هذه الأمة رضي الله عنه وأرضاه، عامر بن جراح رضي الله عنه، فإنه قتل أباه، ولما جاء أبو سفيان وهو مشرك وجاء إلى المدينة، وكان بعدما نقضت قريش الصلح وجاء يريد، يعني خافوا من ما فعلوا فأرسلوا أبا سفيان، أرسلت قريش أبا سفيان يريد أن يذهب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة لما حصل منهم الخيانة والغدر، أراد أن يمد بعقد الصلح الذي حصل بينهم وبين الرسول صلى الله عليه وسلم ويثقه، لكنهم قد خانوا. فنزل على من
على بنته أم المؤمنين، أم حبيبة رضي الله عنها بنت أبي سفيان، فدخل عليها فكانت قد وضعت الفراش للرسول صلى الله عليه وسلم، فقامت وكفته، يعني طوت الفراش عن أبيها، فقال أرغبت، ما أدري أرغبت بالفراش عني أم رغبت بي عن الفراش، يسألها، فقالت هذا فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت مشرك نجس. شوف كيف البراء رضي الله عنها وارضاها. فهذا الأمر الولاء والبراء أمر عظيم في الدين. الصحابة رضي الله عنهم فقهوا عن الله هذا الأمر وهذه المسألة الجليلة العظيمة، فضربوا أمثلة عظيمة في البراء من المشركين والولاء للمؤمنين. والآيات كما سبق كثيرة في هذا الباب. قال بعض العلماء لا تجد يعني مسألة في الدين وفي العقيدة بعد توحيد الله أظهر أدلة وأكثر أدلة من هذا الباب، باب الولاء والبراء. وقد قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض. نهى ربنا جل وعلا أن نتخذ اليهود والنصارى أولياء، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، هكذا حكم ربنا جل وعلا. من يتولهم ويحبهم ويعني يحبهم ويريد لهم الخير بحيث أنه يواليهم على المؤمنين فإنه منهم. فالمؤمن يحب إخوانه المؤمنين ويناصر إخوانه المؤمنين. أما الكفار من اليهود والنصارى وغيرهم من سائر الكفرة فإنه يتبرأ منهم ويبغضهم. وهذه الآيات ظاهرة بينة جلية. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. وقال جل وعلا في شأن إبراهيم الخليل عليه السلام لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. فالله يرشدنا إلى أنه ينبغي أن نتأسى بذلك النبي الكريم إبراهيم أبو الأنبياء عليه الصلاة والسلام، وأفضل الرسل بعد نبينا صلى الله عليه وسلم، نتأسى به وبمن آمن معه من المؤمنين، فإنهم لهم موقف عظيم في البراءة من المشركين. فأثنى الله عز وجل عليهم في هذه الآيات فقال لقد كانت لكم أسوة حسنة، يعني قدوة نقتدي بهم ونتأسى بهم عليهم رضوان الله على نبينا صلى الله عليه وسلم وإبراهيم صلوات الله وسلامه وعلى المؤمنين من أتباع إبراهيم ومن أتباع نبينا صلى الله عليه وسلم من الصحابة والتابعين رضوان الله عز وجل. فقال جل وعلا لقد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. قال جل وعلا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. فالمؤمنون يوالون المؤمنين، فالمؤمنون
ولايتهم ومحبتهم لإخوانهم مهما كان جنسهم ومهما كان حالهم مهما نأت بهم الديار وتباعدت بهم الأقطار، فإنهم يحبون إخوانهم ويوالونهم ويدعون لهم وينصرونهم. هكذا أمر الله عز وجل في آيات كثيرة من كتابه في هذه المسألة الجليلة العظيمة، الولاء والبراء، ولاء للمؤمنين وبراء من المشركين والكافرين. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. وصف الله عباده المؤمنين من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم رضي الله عنهم وأرضاهم. فهم يجمعون بين وصفين عظيمين، أنهم في شأن الكفار أشداء يعني عليهم لأنهم كفرة، فمن صفاتهم التي أثنى الله عز وجل بها عليهم في كتابه أنهم أشداء على الكفار رحماء بينهم، يرحم بعضهم بعضا ويوالي بعضهم بعضا وينصر بعضهم بعضا. وذكر الله عز وجل الصفات التي يحبها في عباده المؤمنين، فقال في شأن الصفة التي يريدها الله عز وجل منهم: أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. وقال جل وعلا: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. لا يتخذ، هذا ايش؟ نفي، وهو بمعنى النهي، وهو أبلغ. نفي بمعنى يقصد به النهي، وهو أبلغ في النهي. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء، يعني لا يمكن أن يكون هذا أبدا. مؤمن يتخذ الكافر وليا؟ لا يمكن. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه. يعني يكون في سبب وعلة، هذه السبب يعني ليست محبة وليست موادة، بل هو مثلا لو حصل تقية يعني نتقي نخاف ضعف، هذا الله عز وجل أذن به. ولذلك قد يحصل أن المسلمين يصيبهم الضعف فلا يعني تظهر المعاداة بين المؤمنين والكافرين ظاهرة، ويحصل منهم أن يتقوا منهم تقاه، فهذا الله عز وجل استثناه. ولكن القلوب التي في الصدور الله أعلم بها، فإذا كان فيها موادة للكافر فإن هذا خطر عظيم على الإسلام والإيمان. لكن قد تبغض الكافر ولضعفك لا يحصل منك إظهار هذه البغضاء، وهذه حصلت في شأن الصحابة رضي الله عنهم. حصل من النبي صلى الله عليه وسلم صلح مع المشركين، فليس يعني هذه موادتهم، وإنما للمرحلة التي هم فيها من الضعف، حتى يأذن الله عز وجل بذهاب هذا الضعف وأن يتبدل بالقوة، يظهر الأمر وتعلن المعاداة صريحة للكفار. فهنا قال: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، يعني ليس عنده من الإيمان شيء أبدا، إلا يعني استثنى الله عز وجل أن تتقوا منهم تقاه. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وقال جل وعلا: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. براءة، لذلك هذه السورة سورة تسمى براءة، لأن الله عز وجل استهلها بقوله: براءة من الله ورسوله، فهي براءة.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. متى هذا أعلن؟ لما استقام أمر الإسلام وفتحت مكة بلاد الإسلام، بلد الله الحرام، وحج الناس وأزيلت مظاهر الشرك. هنا قال الله عز وجل آمرا نبيه بأن يعلن هذا الأمر البراءة من المشركين، فقال وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. وقال جل وعلا ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. هؤلاء الكفار يا أخوان يحسدون المسلمين ويريدون بهم الشر ويكيدون لهم المكائد، فكيف يحبهم المسلم وكيف يواليهم؟ فهم يودون أن المسلمين يكفرون كما كفروا. هذا أمر ظاهر بين نراه ونلمسه في أحوالهم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء. الله عز وجل ينهانا أن نتخذ منهم أولياء. هؤلاء لا يريدون بنا خيرا بل يريدون بنا الشر، ويحبون ويحسدوننا على الخير والهدى الذي نحن فيه. فهؤلاء اليهود والنصارى يحسدون المسلمين، وذكر الله عز وجل ذلك في آيات كثيرة من كتابه. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. فالحب في الله والبغض في الله من الإيمان، ومن أوثق عرى الإيمان وهو الولاء والبراء. هذه آيات كثيرة في هذا الباب العظيم. قد قال الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله من يزعم أنه يؤمن بالله واليوم الآخر وهو مع ذلك مواد لأعداء الله محب لمن نبذ الإيمان وراء ظهره فإن هذا الإيمان زعمي لا حقيقة له، فإن كل أمر لا بد له من برهان، فمجرد الدعوة لا تفيد شيئا ولا تنفع صاحبها. فهذه المسألة جليلة عظيمة. الولاء والبراء من الدين في مكان وثيق. قال شيخ الإسلام في شأن آية المجادلة لا تجد قوما، فأخبر أنك لا تجد مؤمنا يواد المحادين لله ورسوله فإن نفس الإيمان ينافي مودته، كما ينفي أحد الضدين الآخر. فإذا وجد الإيمان انتفى ضده وهو موالاة أعداء الله. فإذا كان الرجل يوالي أعداء الله بقلبه كان ذلك دليلا على أن فإذا كان الرجل يوالي أعداء الله بقلبه كان ذلك دليلا على أن قلبه ليس فيه الإيمان الواجب. وهذا أمر قلبي، ينبغي أن ينظر الإنسان في قلبه. إذا كان يواد الكافرين بقلبه ويحبهم ويميل إليهم فإن هذا خلل عظيم في الدين، في العقيدة. ولذلك نهي أن نعيش بين ظهراني الكافرين، لأن هذا نوع من موالاتهم، نعيش بينهم إلا من اضطر لذلك. فمن اضطر لذلك فإن هذا يعني الله عز وجل يعفو عنه. أما من اختار ذلك ورغب به كما يفعل اليوم كثير من المسلمين يعيشون في بلدان الكفر فإن هذا من موادته. فينبغي الإنسان أن يهاجر. لذلك شرعت الهجرة، والهجرة قائمة لا تنقطع أبدا إلى قيام الساعة. أما قول النبي صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح، يعني بعد فتح مكة،
لكن الهجرة هي أن تهجر بلد الشرك والكفر لأنك مؤمن، فكيف تعيش بين ظهراني الكافرين؟ وهذا العيش يستلزم محبتهم ومودتهم. فإذا كان الأمر اختياريا لك فلتذهب ولتغادر إلى بلاد المسلمين. أما إذا كنت مضطرا ليس لك حول ولا قوة فهذا الله عز وجل يعفو عنه. فإذا سنحت لك الفرصة وتيسر لك مغادرة بلاد الكفر إلى بلاد المسلمين فهذا هو الواجب المتعين على المسلمين، وهي من المسائل التي تتعلق بالولاء والبراء. فلا يصح أن يعيش المسلم بين ظهراني المشركين، وهذه مسألة بلي بها المسلمون اليوم بلاء شديدا، وانتشر المسلمون في بلدان الكفار، وهذا له مضار كثيرة ومفاسد عظيمة على الدين والعقيدة وعلى أيضا النشء الذين هم يولدون في هذه البلدان الكافرة ويعيشون فيها وعلى قوانينها، فإن هذا له آثار خطيرة جدا. فينبغي الإنسان أن يهاجر، يجب على الإنسان أن يهاجر إذا استطاع إلى ذلك سبيلا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.